رجعنا لكم طلاب مرة ثانية. السلام عليكم. عندنا بهذا الجزء الأخير من اليونت 8 بعد ما عرفنا إنه عندنا relative clauses تقسم إلى نوعين اللي هو defining clauses و non-defining clauses. عندكم هنا مثل التمرين البسيط اللي هو خاص ب relative clauses of time. جملتين عندنا جمل بالجهة اليمين وجهة الجمل اليسار نحاول نربطها باستخدام خط ربط اللي يدي نفس المعنى. هسه لو تشوفون مثلا النقطة الخامسة Labor Day اللي هو يوم العمال is a day when هو يتكلم هذا when تشير إلى اليوم اللي هو هنا is a day when people in many countries and workers اللي هو اليوم اللي معظم الدول يتكرم بها العمال عيد العمال. Autumn is the season خريف هو فصل when students have a break from school. Autumn is the season when students have a break from school. يعني هاي Valentine's Day is a day when people express their love to someone. فهاي relative clauses مثل ما عرفنا انه سابق عندنا defining non-defining. هنا أنا معطيكم فقط التايم، أنا أعطيتكم أكثر من نوعية اللي هن place وال يعني not only time place and persons and others. الموضوع اللي ننتقل للموضوع الرئيسي اللي أيضا هو adverbial clauses of time. هنا أيضا بشوفون همات نعطيكم فقط adverbial clauses of time وهمات يعني زدت عليها شنو adverbial clauses of time شنو راح نعرف شنو معناها، شنو طريقة استخدامها، راح نتوسع بها adverbial clauses of time. adverbial clause of time عندنا شنو تعريفها؟ تعريف مالتها adverbial clause are a group of words with a subject and a verb. هي مجموعة كلمات، نقول لو حرف adverbial clause هي مجموعة كلمات تحوي على فاعل وفعل تؤدي وظيفة adverbs الظرفية. يعني a group of words with a subject and a verb that function as adverbs تؤدي وظيفة الظرف. شنو أنواعها؟ عندنا عدة أنواع تعود للadverbial clause different types اللي هن contrast, purpose, cause, effect, comparison, time, place, manner, condition. كل هذني أنواع يعودن للadverbial clause. adverbial clause. فالadverbial clause بها تعريف اللي هو أنه تقول لي مجموعة كلمات تحوي على فاعل وفعل تؤدي وظيفة الظرف. بهن أنواع لأن contrast, purpose, cause and effect. راح ناخذ مثال بسيط. هذا التعريف نفسه نشوفه مثال بالصورة group of words that functions as adverb and contain subject and verb. مثال when the sun rises we will escape. هنا هذا عندنا صورة واحد يعني thief حرامي كلمة يريد يهرب، فيقول when the sun rises we will escape. هنا when the sun rises بالأحمر هي هاي الadverbial clause، هي هذا adverbial clause. شنو نوع هذا adverbial clause of time؟ شلون عرفت عندي وين هي تدل على التايم؟ يعني عندما تحل الشمس تشرق الشمس احنا راح نهرب. شوفوا هنا احنا عندنا الستراكشر مالتها. الستراكشر راح نشوفه انه adverbial clause بشكل عام سواء time او place الى اخره بيها اثنين ستراكشرات اثنين شكلين. الادفيرب كلوز structure من تجينا الادفيرب كلوز تجي بداية الجملة لازم تتبع بفارزة كوما، لكن إذا جتي بنهاية الجملة ما راح نحتاج كوما. راح نشوف هسه النوع الأول. When an adverb clause begins the sentence we use comma to separate the two clauses. أنا عندي عبارتين طلاب. العبارة الأولى واحدة من عندهن أساسية واحدة عندهن غير أساسية. الأساسية هسه راح نشوف هسه شلون هاي he gave me a call. هاي جملة أساسية رئيسية بحيث إذا حذفت when he arrived in town ما راح تأثر بالمعنى. he gave me a call جملة stand by itself independent من جملة مستقلة بحد ذاتها. لكن when he arrived in town إذا أقول هاي العبارة وأسكت وأحذف الجملة اللي بعدها he gave me a call ما راح تعطيني معنى، كأنما معنى ناقص مالتها. ف when he arrived in town هي هاي عندنا الادفيربي clause. هاي الادفيربي clause سواء كانت time or place أو أي كانت أو contrast أو purpose إذا أجت ببداية الجملة مالتي لازم تتبع بكوما فارزة اللي هي مثل ما تشوفوها هنا when he arrived in town أجت فارزة بعدها. فإذا جت بالبداية لازم تخلي فارزة تتبع بالجملة الرئيسية اللي هي stand by itself and is independent. When he arrived in town فارزة he gave me a call. he gave me a call. هذا النوع الأول الستركشر الخاص بالنوع الأول من adverbial clause. إذا جت بالنهاية شنو؟ when the adverbial clause finishes the sentence there is no need for comma. إذا جت بنهاية العبارة بنهاية الجملة بعد ماكو داعي تخلي فارزة
نفس الجملة he gave me a call، ماكو فارزة شوفوها. he gave me a call when he arrived in town. he gave me a call when he arrived in town. when he arrived in town. فالأولى عن الثانية اختلفت. أنت اثنيناتهم صحيحة أستاذ؟ نعم هاي صحيحة. الأولى تخليها بالثانية صح، لكن تنتبه إنه بالأولى إذا جبت للفيرب كلوز بالبداية لازم تخلي فارزة كوما، لكن إذا جبت بالنهاية ما راح تحتاج تخلي كوما، راح تقول he gave me a call when he arrived in town. هذا مثال بسيط يعني. الأول شوفوها خلينا فارزة when he arrived in town، خلينا فارزة كوما. هذا structure الثاني إنه إذا جبت نهاية الجملة يعني جبت بالبداية الجملة الرئيسية مالته، هنا الجملة الرئيسية جبت بالبداية he gave me a call، هاي الجملة الرئيسية، هاي اللي عندي جملة مستقلة بحد ذاتها he gave me a call، أقدر أخليها جملة مستقلة بحد ذاتها وأحذف اللي بعده. لكن هنا أنا أريد أكمل عبارة فجبتها بالبداية ما يحتاج أخلي بعد الكوما اللي هي الفارزة. نكمل الفيرب. طبعا الفيرب كلوز عندنا بها أنواع اللي هن التايمز. أول واحد الفيرب كلوز of time، اللي يعني الفيرب كلوز of time شو تقول لنا، شو توضح لنا tells us about when something it happens، يعني تحاول تبين شو وقت حدث فد شيء معين أو حدث معين. شو استخدم بيها؟ أقدر استخدم when، whenever، before، after، as، while، until، as soon as، since. كلهن ذني الأدوات اللي أدن معنى اللي يعطن ظرفية الوقت. كل الأدوات أو الكلمات أو العبارات اللي يعطن معنى ظرفية الوقت أقدر أستخدمها بالأدفيربيال كلوز أوف تايم. راح نشوف ناخذ أمثلة. مثال Harry went home after the movie ended. شوف هنا الجملة الرئيسية جت بالبداية ما خليت فارزة. Harry اسم علم went home after the movie ended. هنا after the movie ended هي الادفيرب close of time جت بالنهاية. مثال ثاني I will come over as soon as I finish eating. I will come over as soon as I finish eating. هنا as soon as هي حالما، عشان كلمة حالما أنهي راح أجي، شلون راح أقول راح أجي حالما أنهي أكلي. فهنا I will come over as soon as I finish eating جتي as soon as I finish eating جتي بالجزء الثاني من الجملة ما يحتاج أخلي كوما. شوف المثال الأخير before going back to school. before going back to school كوما لأن الفارزة I'll do my homework، يعني قبل ذهابي للمدرسة، قبل عودتي للمدرسة راح أؤدي الواجب البيتي مالتي. فشوف النوع الجملة الثالثة خليت فارزة، هنا جتي الفيرب كلوز اوف تايم، الفيرب كلوز اوف تايم جتي بداية الجملة، بينما الأولى والثانية جتي نهاية الجملة. فاكو فرق إنه إذا جتي بالبداية خلي كوما، وإذا جتي بنهاية الجملة ما يحتاج أخلي الكوما اللي هي الفارزة. Before going back to school I'll do my homework. ننتقل adverb clause of place. عندنا هذا النوع الثاني. adverb clause of place tell us about where something happens، تبين لنا وين المكان، وين المكان، هذا المكان الشيء اللي حدث. يعني أستخدم بها مثل كلمات where، أستخدم مثل كلمات wherever، everywhere، ذني كلهم يقدم معنى البليس المكان. في adverb clause of place تبين لي أين وقع الشيء، أين وقع الشيء. مثال بسيط، مثلا أقول لك wherever I go in Najaf I always see restaurants. wherever I go in Najaf يعني أينما أذهب في مدينة النجف يعني أشاهد كثير من مثلا المطاعم. wherever I go in Najaf هنا أشوف العبارة مالتي الادفيرب clause of place جت بالبداية وخليت كوما wherever I go. شلون عرفت adverb place؟ واحد يقول شلون تعرف هاي adverb clause of place؟ يعني عندي هاي العبارة wherever يعني أينما، هاي تدل على المكان. wherever I go in Najaf I always see restaurants. فجدت بالبداية adverb clause خليتها فارزة. شوف هنا النقطة الثانية I'm not sure where she lives. I'm not sure where she lives. هنا where she lives اللي هي adverb clause of a place وين جتي بالجزء الثاني من الجملة فما يحتاج أخلي كوما اللي هي فارزة. We met kind people wherever we went. we met يعني التقينا بناس لطفاء أينما ذهبنا. فهنا wherever we went هي العبارة مالتنا اللي هي adverb clause of place جت بنهاية الجملة فما يحتاج أخلي الفارزة. عندنا adverb clause of manner. adverb clause of manner شنو adverb clause of manner؟ هي adverb clause of manner shows us how something happens، شلون توضح لنا كيف الشيء حدث، كيف يعني كيفية حدوث الأكشن، كيفية حدوث الأكشن.
they usually begin with like. استخدمت الكلمات like, as though, as if. then يعني verb clause of man تقول لنا كيفية حدوث الشيء. مثال she looked as though she was in pain. she looked هي بدت كأنها يعني متعصبة، كأنما هي يعني مجروحة، as if she was in a pain. The teacher walked past. The teacher walked past as if he hadn't seen us. As if he hadn't seen us. شوف هنا أنا وين أقول لك وين العبارة اللي تأدي verb clause of place اللي هاي as if he hadn't seen us. هاي العبارة جت وين؟ جت بالجزء الثاني من الجملة، ومنين جت بالجزء الثاني من الجملة ما يحتاج أخلي فارز كوما. He talked to me هو تحدث إلي like I was a child. He talked to me like I was a child. هنا أنا خلينا العبارة like I was a child هي العبارة مالتنا اللي هي adverbial clause of manner. وين جتي؟ جتي بالجزء الثاني من الجملة. لين هي جتي في الجزء الثاني من الجملة ما يحتاج أخلي يعني فارز كوما. أتمنى يعني الشرح واضح، وراح ارفعها على الموديل، واللي عنده سؤال عنده اي استفسار خليه يعني يراسل بالجروب. شكرا جزيلا.